فزيت مني الحلم ناقع بوسة ولف، وحلمت خير جرى متغطى جن بزليف، ودق الجرس وقعدت انهض بسرعة انتبه. تحذير، لقد بدأت الحرب، بعد قليل سوف تنفجر قنبلة في الجانب الأيمن من جسدك. للأسف لن نستطيع إصابة الجانب الأيسر لأن فيه تمكث حبيبتك، ولكن لا تخف، سوف تكون مقعدا عن الزواج مدى الحياة، فليس لدينا التقنيات الطبية الحديثة التي قد تجد لك وظيفة في هذا البلد. على العموم اطمئن، فوزيرة الصحة سوف تستورد لك نعالا طبيا من البرتغال. فلاش باك، وحلمت خير جرى متغطى جن بزليف، وبعد الجرس ما يدق ويا الساعة عندي عرف، المهم بست الهوى بشفاف سكرانة، وعشت ونسيت الحرب وعيوني فرحانة. خطر خطر خطر، بل خطأ خطأ خطأ، لماذا عدت إلى البيت على قدميك؟ لم لم تعد محمولا؟ لقد وضعنا فوق صورتك خيطا أسود وأسمينا الشارع باسمك، بأي وجه سنظهر للناس؟ لقد أفسدت الحفل، الحكومة وعدتنا بقطعة أرض وراتب تبا لك، وبالحلم جتنا وبكت مكسور أظفرها، واتذكر بلا وعي متوزدة حضمة وأنا أعقب ضفايرها. قالت لي شعر طول، قلت لها ليل الشتا ساعات ما تنمل، قالت شفاف مفطرة، قلت لها عندي الحل. من أنت وماذا تريد؟ أنا شهيد، أريد أن أسأل الكهرباء بالجنة شقد بشقد. اطمئن، عائلتك في الجحيم، ابنك ليس لديه مالا ليشتري كتابا، سيلتحق بالجيش. والدك المسن، هنالك فيديو له انتشر على الفيسبوك وهو يهتف: هاي الرادها وهاي تمناها، ولكن لا تخف، فهو مصاب بجلطة دماغية. والدتك الحبيبة لطالما بكت كلما شاهدت صورتك تتوسط التقاطع. اهدأ، قطعوا راتبها التقاعدي وعادت لمهنة بيع الخضروات. زوجتك لا تزال تحتفظ بأساورك الحديدية بخسة الثمن، ثوبها الأسود جميل وتحبه، ولكن لا تقلق، لدينا سيد موقر يهتم بالأرامل والمطلقات. عش هكذا في علو أيها العلم. وفزيت وتذكرت ناس صورها منمس ما باتي فوقاها، ثار المسافة شكبر، وين الحكى بالذهب؟ وين الحكى وياها؟ وين الحكى بالذهب؟ وين الحكى وياها؟